السلام عليكم الاخوان. في هذه السلسله ديال تمارين النهايات، اذا غادي ندخلوا هذا التمرين هذا وديروا معاه محاوله، من بعد تبعوا معايا التصحيح. اذا غادي نبداو بالنهايه الاولى اللي هي الليميت ديال الجذر ديال جوج زائد اكس، عندنا ناقص الجذر ديال جوج ناقص اكس على اكس كون اكس طون فيغ لزيرو. مزيان. اذا كيف ما كنقول اول قضيه هي التعويض. الا عوضنا بزيرو غادي تخرج لنا هنايا زيرو زائد جوج اللي هي جوج، ويعني بقات لنا الجذر ديال جوج الفوق ها هي ناقص. هنا تعاود تاني جوج ناقص زيرو هي جوج، يعني ناقص جذر جوج لتحت حتى في هذيك اللي تما كمشي لتحت غتكون عندنا زيرو. جذر جوج ناقص جذر جوج زيرو على زيرو. هذا شكل غير محدد. اذا تما بما ان عندنا الداله فيها الجذور، اذا غادي نضربو في المرافق، يعني اوتوماتيكمون غادي تعطينا ليميت ديال اكس طون فيغ لزيرو ديال غاسين دو دو بلس اكس موان الجذر ديال جوج ناقص اكس عامل لي الجذر ديال جوج زائد اكس انا زائد. صافي، هذا هو المرافق. يعني كانت عندنا هنا ناقص كنضربو في هذا زائد الجذر ديال جوج ناقص اكس. هذا المرافق راه شرحته في فيديوهات اللي قبل في القضيه ديال التمهيد اللي دارت الاتصال بالضبط في الجزء ديال النهايات. اذا على اكس عامل للجذر ديال داكشي فاش ضربنا الفوق نقسمو عليه، يعني جوج زائد اكس زائد الجذر ديال جوج ناقص الاكس. نسد القوس ديالي، غادي نهبطو لتحت وغادي تولي تساوي لنا هاديك صفر. عندنا هاديك اللي الفوق راه متطابقه هما، يعني غادي تعطينا الجذر ديال جوج زائد اكس ياك جوج زائد اكس أس جوج، نديروها في وسط الأقواس بحال هكا ونديرو لها أس جوج ناقص الجذر ديال جوج ناقص إكس ونديرو لها حتى هي أس جوج. صافي، مقسوم على إكس عامل لداك الشي، يعني الجذر ديال جوج زائد إكس زائد الجذر ديال جوج ناقص إكس هاهي، ونسدو القوس اللي كتساوي. اذا الاوكاري غادي تحيد لينا مع الجذر ياك، وحتى هنايا تعطينا الليميت ديال اكس لزيرو ديال مشى الجذر بقات لنا جوج بلس اكس ناقص. هنا ملي غادي تحيد الجذر غادي يبقى العامل، يعني جوج ناقص اكس. صافي، الا بغيت نحيد دابا العامل غادي نحيدو تماك، ولكن غادي تنشر داك الناقص اللي على برا على كلش. صافي، ها هي يعني الناقص مع هاد الناقص كتولي زائد. صافي، مزيان، ها هي ولات زائد. اذا مقسوم على اكس عامل للجذر ديال جوج زائد اكس مزيان زائد الجذر ديال جوج ناقص اكس، ونسدو القوس كيما هكا. اذا دابا غادي نكملو الحساب ديالنا، يعني غادي تساوي لنا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال جوج مشات لي مع جوج، يعني هادي مشات مع هادي وبقات لي اكس زائد اكس اللي هي جوج اكس مقسومه على اكس
عامل للجذر ديال جوج زائد الإكس زائد الجذر عاوتاني ديال جوج ناقص الإكس. أو نسد القوس، عندي هاد الإكس اللي هنا الفوق غتختزل لي مع هاد الإكس، يعني غادي تبقى لي النهاية ديالي هي الليميت ديال الإكس طون فيغ زيرو ديال جوج على الجذر ديال جوج زائد إكس زائد الجذر ديال جوج ناقص إكس. ودابا غادي نديرو التعويض المباشر وغادي نشوفو كيفاش. إذا دابا غادي نمشيو نعوضو، يعني هذيك الليميت شنو كتولي تساوي لنا؟ غادي تساوي لنا جوج مقسومة على الجذر ديال جوج زائد صفر هي جوج زائد الجذر ديال جوج، ياك؟ حيت عندنا جوج امات بلاص الاكس صفر، ياك؟ جوج ناقص صفر هي جوج، هادشي كامل راه تيساوي لينا جوج. الجذر ديال جوج زائد الجذر جوج هي جوج جذر جوج. اذا غادي تمشي لنا هادي مع هادي، غيتبقى لنا واحد على جذر جوج. الا بغينا نزيدو نبسطوها راه نضربو في الجذر، على حقاش ما كيبغيوش يبقى الجذر لهنا لتحت، فهمتي؟ يعني الجذر خصو يطلع الفوق، يعني هادي تعطينا نضربو في الجذر جوج الفوق ونضربو عليه لتحت. الا ضربنا هنا لتحت في جذر جوج الجذر جوج في الجذر جوج راه هي جوج، او الجذر جوج الفوق هي هادي، وهادي هي النهايه ديالنا. وكاستنتاج كنحسبو كنديرو له الليميت ديال، يعني كنوريكم الطريقه يعني حتى كيفاش تنظم الورقه في الامتحان ولا، يعني ناقص الجذر ديال جوج ناقص إكس على إكس عندما تقول إكس إلى زيرو راه كتساوي لنا الجذر ديال جوج على جوج. إذا كيف ما شفتوا هاد القضية د المرافق راه سهلة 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 بزاف سهلة، وها هو الجواب ديالنا. إذا غادي ننتقلوا للنهاية الثانية. غادي نمسحوا هاد الشيء كامل عاوتاني وغادي ننتقلوا للنهاية الثانية. إذا النهاية الثانية هي نهاية فقط سهلة بزاف، ولكن فيها واحد القضية ما عرفتش يعني واش عبيتو بها ولا لا. إذا غادي نخدمها وغادي تبان لكم هاد القضية هادي. الليميت ديال، غنديرها بشي لون مغاير حيت هادي تستاهل اصلا تكون بشي لون مغاير. هنايات عندنا الليميت ديال جوج إكس، ياك؟ ناقص واحد زائد الجذر ديال إكس أس جوج على الإكس في الزيرو. هنايا إلا عوضنا مباشرة شنو غادي يكون عندنا هنايا؟ غادي تكون عندنا صفر ناقص واحد، يعني ناقص واحد هي زائد هاديك صفر على صفر، وهادي راه فيها فورم انديتيرميني يعني شكل غير محدد، يعني خصنا نغيرو الشكل ديال هاد الكتابة. إذا هذا هو اللي بغيت نشير ليه وهاد القضية. شوف هاد الليميت في الزيرو، شوف مزيان، في الزيرو ديال جوج إكس ناقص واحد على شي على ديال الواحد زائد الجذر ديال الإكس وش جوج على الإكس، راه غادي تعطينا جوج ديال الحوايج. صافي، غادي تعطينا هادي وغادي تعطينا هادي الليميت في الزيرو بلوس ديال جوج إكس ناقص واحد، ياك؟ زائد الإكس على إكس. والثانية ليميت في الزيرو موان ديال جوج إكس ناقص
واحد بلوس ماشي بلوس موان الإكس على الإكس. صافي هكا.